أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا ومولانا محمد الذي تنحل بالعقد وتنفرج به الكرب وتغضى به الهوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وأصحابه في كل لمحة ونفس بيدد كل معلوم لك يا الله يا الله يا الله ناظر عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بولايتك يا علي يا علي يا علي قادری یمنارا یا غوث اعظم می زنم دمز شاہ احمد رضا خان قطب عالمین زنم گنج بخش فیض عالم مظہر نور خدا ناقصارا پیر کامل کاملارا رحمہ بگرداب بلا افتاد کشتی ضعیفان شکست رات و کشتی بحق خواجہ عثمان ہارونی مدد کن یا معین الدین چشتی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. Alhamdulillah, this is the monthly setup of a beautiful gathering of Halqa Qadriya Razaviya, and definitely as we are approaching the month of Ramadan, so it is in relation to the istiqbal of Mahe Ramazan Sharif as well, at the residence of our own brother Hazrat Allama Maulana Irfan Sharif Madani Sahab, Zida Majduhu, Zida Sharfuhu, Zida Umruhu. And this is also in regards to Darul Raza, which is going to be inaugurated very soon. And alhamdulillah, we are very fortunate enough. This program is under the presence and the supervision of none other than the representative, the Khalifa and the Janasheen of Huzur Hazrat Allama Maulana Muhammad Ibrahim Khushtad Nawwarallahu Marqadahu, his own son, Hazrat Qibla Maulana Al-Haj Muhammad Masood Azhar Khushtar Sahab, Zida Majduhu, Zida Sharfuhu, Zida Umruhu, sitting on my right. And in fact, today we are fortunate that all three brothers are here. On my left hand side, Sahab Zada Maulana Muhammad Mia Khushtar Sahab, and also our brother Muhammad Ahmad Khushtar is also with us, alhamdulillah, and some of the guests who are invited here. This program, as we have this tradition of Halqa Qadriya, that we start with Khatme Qadriya Sharif, inshallah. So I will start with recitation from the verse of Quran, and then we'll continue with Khatme Qadriya Sharif, and later inshallah we'll continue with the Naate Pak and Manaqibs, and we'll conclude with Shajra Sharif inshallah towards the end. Ek martaba Durood Pak padh lijiye. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin ma'al judi wal karam wa alihi wa ashabihi wa barik sallam. Salatu wa salam alayka ya Rasulullah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. صدق الله العظيم. Inshallah we'll read Khatme Qadriya Sharif. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وبارك وسلم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Everyone will read inshallah one time Surah Inshirah.
ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك. One time Surah Ikhlas. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له يا باقي أنت الباقي، يا شافي أنت الشافي، يا كافي أنت الكافي. يا رسول الله انظر حالنا، يا حبيب الله اسمع قالنا. إنني في بحر حم مغرق، خذ يدي سهل لنا إشكالنا. يا حبيب الإله خذ بيدي، ما لعجز سواك مستندي. فسهل يا إلهي كل صعب بحرمة سيد الأبرار سهل. يا صديق يا عمر يا عثمان يا حيدر، دفع شرك الخير وريا شبير يا شبر. يا حضرة سلطان شيخ سيد شيخ عبد القادر الجيلاني، شيئا لله المدد. ما هما محتاجتها جدربا المدد، يا غاص اعظم سيدا. مشكلات بعدد دارين ما المدد، يا غاص اعظم بير ما. يا حز الشيخ محي الدين مشكل كشا بالخير. امداد كن امداد كن اذبند غم آزاد كن، در دین و دنیا شاد کن. یا غوث اعظم دستگیر، یا حضرت غوث غثنا بإذن الله تعالى. خذ يدي يا شاه جيلا خذ يدي، شيئا لله أنت نور أحمدي. طفیل حضرت دستگیر دشمن ہوئے زیر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم تنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فغشيناهم فهم لا يبصرون. والسماء عليهم أنذرتهم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب، فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون، إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بالثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أتخذ من دونه آلهة يرد الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند
من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كما أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة وأحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم فلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ من النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وخلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا ونطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيء ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أهد لكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر ما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إننا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم يرى الإنسان أنا
خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحيي الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق الأليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العظيم इंशाअल्लाह हम कसीदा गौसिया पढ़ेंगे سقاني الحب كاسات الوسال فقلت لخمرتي نهوي تعالي سعت ومشت لنهوي في كؤوس فهمت بسكرتي بين الموالي فقلت لسائر الأخطاب لموا بهالي وادخلوا أنتم رجالي وهمهم واشربوا أنتم جنودي فساقي القوم بالوافي ملالي شربتم فضلتي من بعد سكري ولا نلتم علوي واتسالي مقامكم العلا جمعوا ولكن مقامي فوقكم ما زال عالي أنا في حضرة التقريب وحدي يصرفني وحسبي ذو الجلال أنا البازي واشهب كل شيخ ومن سافر رجال أوتي مثالي كساني خلعة بتراز عزم وتوجني بتيجان الكمال وأطلعني على سر قديم وقلدني وأعتاني سؤالي وولاني على الأقطاب جمال فحكم نافذ في كل هال فلو ألقيت سري في بهار لسار الكل غورا في الزوال فلو ألقيت سري في بهار لسار الكل غورا في الزوال ولو ألقيت سري في جبال لدكت واختفت بين الرمال ولو ألقيت سري فوق نار لخمدت وانتفت من سر حالي ولو ألقيت السر فوق ميت لقام بقدرة المولى تعالي يا هذا الشيخ عبد القادر جيلاني شيئا لله وما ملهاد شهور أو دهور تمر وتلقدي إلا أتالي وتخبرني بما يأتي ويجري وتعلمني فأقصر الجدال مريدي والتب واشتأ وغني وافعل ما تشاء فالاسم هالي مريدي لا تخف الله ربي عتاني رفعة نلت المنال تبولي في السماء والأرض دقت والشاؤس السعادة قد بدالي بلاد الله ملك تحت حكمي ووقتي قبل قلبي قد سفالي نذرت إلى بلاد الله جمعا كخردلة على حكم اتصالي درست العلم حتى سرت قطبا ونلت سعد من مولى الموالي فمن في أولياء الله مثلي ومن في العلم وتصريف حالي رجالي في هواجرهم سيام وفي ظلم الليالي كاللآلي وكل ولي له قدم وإني على قدم النبي بدر الكمال نبي الهاشمي المكي الحجازي هو جدي به نلت الموالي مريدي لا تخف وأشر فإني عذوب القاتل عند القتال أنا الجيلي محيي الدين لقبي وأعلامي على رأس الجبال أنا الحسني والمخدى مقامي وأخدامي على عنق رجالي وعبد القادر المشهور اسمي وعبد القادر المشهور اسمي
وعبد القادر المشهور اسمي، وجدي صاحب العين الكمال. تقبلني ولا تردد سؤالي، أغثني سيدي انظر بحالي. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم، وآله وبارك وسلم. आइए एक मरतबा नजराने दुरूद सलाम सरकार आबद करार की बारगाह में पेश कर लीजिए। बावाज़े बुलंद पढ़िए। सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह, वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। पढ़िए सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह,